قالي أكبر لخنا وطري بتحمل يوم مالتيو سلام كم يوعدكم أنا سلامي زبير مسكن ببزل لهم وكنا نتعلم سلام كنت تكونوا بعد تمولوا تشفاية مالتيو لما حتى ما بحدش فيديو ما تقلكم إني أهو كم جرشة مسيء تاني يوم لما مثلكم حسب كتارو نسيب لني مالتيو حدث لهم سبسكرايب قالوا ترسيهم سبسكرايب لكوركم دما لايك بمقار دول ملكة لا أوكي بمال بيت تكونوا خلوكم يدلي لما حنتي حتى شفت دماني بزعاني عليك سكوني بلاس دما بزعبا لما حنتي تفوت يروعي لني إيه على حتى نقدر كل يدلي مالتيو كرمي كتابي رملك سلام يكبر لنا تزورني تفادرني كونتات يبتي يهم بس يهون تفادرني كونتات نفسي سبي كبلع ما تام تطفو نفسات كاني من أحسن تعاونتي تزبز حس تحت سالاسة أي تحت عسران حموشان تحت عسران عد مللي من إساينا زتأف ذللا إجابير عملاك نهاية أف هيوت يعدل له لبونا يعدل له نتمع بيتي مالت إجابير سي زي خلنا نجري كل نجر تحتيو كل نجر عاميو أنا إجابير عملاك سلام يقبلنا إجابير عملاك تفجرني كم جالجيرو أرجعوا هيوتنا بزحت كدحين يقوله تسفى يقبر مالشي ومهنياتو ولا لما عنتي تزنورا نجرات تسمعهم وهسكون تخليهم كبر لهن وكيناتي وعيلنا لما عنتي تفي عني أنا نفسي صباح لا دقامي نخيط أف لا دقامي خالي تدت صباح نخيط نبع إجابير عملاك أنا تولدنا كيف عليه سلام كقبرنا يدلي مالتي مهنياتو لما عنتي كبل خنا دبدواتي وعلو كبل خنا بزي بدنبراتنا إسرائيل دنبراتنا السودان بزي بخلو أطجع نحدا نخلط اللي يكون بتقرأ اللي يكون بيرترى اللي يكون بالسودان اللي يكون بلاسما إذن أديتات ينتن ولا تاتب منجز تموي مليون أي منبر تحن قوتنا أو تهديا تحن قوة ديتي تهديا تهدى لي وليدك لأخيات دلي ناتو برهان كتر إيات دلي يتم يكون يتم عالم مالتي إنه تياتهم ولا تحمى أسرع حتى يسرحوا تادو كم أخواني هون تنعبياتهم كم أخواني لا كم أكسرح لا يكون تنعبياتهم وليدك تلاخ برهنا مكتري كل عام كتسعم آريقات أواري أخوان جين كم عدل كوينو أتعدلنا في الليل كاب ثمانيات اسكاب تسعن قال ملنا طعمت لولو استولد السوات أتعدلنا إجابيرا بالتعمي أتعدلنا بالتعمي كم لما عمتي لا استماتي لا يفلتي أنا بالتعمي يحسنك بالتعمي اللي بخاي يسبر بزح نجر حسك بزح نجر نثمنك بزح نجر بتشاتف تعدل له وي تمزوا قال له راح يكون هو تمزوا بلاش زله ولا تدق زله سو أي تعموني هو تو سنفلالي وهينو ولا ديو أو كأدخله حاول أو كأدخله دكاسي لأن بقول زمت ما تعنا يلن تعنا تزي عليها كل نجار يلن مالتينا سبب تعميد هالسلة بمورالهم بقلوتهم بجنزوهم بستفلا لي نجارات سبب تعميد هالسلة بزخني هون أطلع بزي كدس حد يوهم بتقرأ ينبر حد يوهم أو يرتاح ينبر حد يوهم سوداني ينبر إثيوبياني ينبر بنعمل زيرو نعنا متلاونا أي ترفنان جايز باب زلنا يقول هنا زيرو نعنا متلاونا أي ترفناني بيكون من خاني خلي بزخاني وخن نجارات زيرو نعنا متلاونا أي ترفناني مفرحنا أي ترفناني مش ما أنا أي ترفناني لما عند توجي حد صح ما عجت توجه حمالنا أي ترفناني إنه سبب بدعمي لهسه زلوا بدعمي تقيم وني نرو دنيا منو كي أكل فلاش ما تقورنا فلاش ما حوكا يلا حفت خيلا أبو خيلا أدي خيلا أما محاجت كم تعبيت خي حواتك أي أجرم أي إيدم أي لبوا ما يقطع محكمة يراهو حدا عتم حدا حاتين موتي يقول يراهو ساتم كي تحكم ساتم تعنا كيراهو ساتم كم زخنا الناس نخمس إن عم سوات كفيلنا يكي ولو دقامي للا كم عين سوات نخوخانو تهاري دنيا أتمنى إسي مالتيو حنت نقرأ راح تدخل إجابة راملك كل نقر كأيار تاريخنا يغير لنا زمننا يغير لنا كافتين من تاي أو زمن توليده ويو زمن زي حالي كم مالتي تمسكني أنا مسكنه لو كذا إجابة راملك هذا كويلي دللي مالتيو مهنيات بتعمي لفرحتك بتعمي كينات بقى كم زمر عشرة لو كذا
ኩናት በቃ ከምዚ ኖርማል ሓደ ቀደም ኩናት ክበሃል ከሎ ኣይነበረን ማለት ኣይኮነን። ኩናት ክበሃል ከሎ ግን ዝተፈላለዩ ፅዕንቶታት ነይርዎ፣ ሕድገት ነይርዎ፣ ገለገለገለ ነይርዎ። ሕጂ ግን በብመዓልቱ በብግዚኡ በብወርሑ ኩሉ ሰብ ሞራል ይህስ ኣሎ፣ ኣሕዋቱ ይስእን ኣሎ፣ ትሕቲ ዕድመ ኣሕዋትና ንስእን ኣለና። ኣብ ገዛ ምንም ለይፈልጡ ወፂኦም ለይፈልጡ ብዙሕ ነገር ነፈልጡ ዝተርፎም ኣሕዋትና ወፂኦም እኒአውና። እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ይጎሮ ብሰላም ይመለሱ። በቃ ንሱ ኢላ ክንብል ንኽእል ማለት ልዕሊኡ ምንም ቃላት የለን። ምክንያቱ ብጣዕሚ ይከቢድ ረዚን እዩ ብቃላት ዝንገር ነገር ኣይኮነን ማለት እዩ እና ሓደ እዚ ክብል የድሊ ማለት እዩ። ካልኣይ ብዛዕባ ንህልልና ኣሌክስ እንታይ ኮይኖም እንታይ ገይሮም ምናምን ልብል ብዙሕ ሰብ እኒአ ማለት እዩ። ዝተገበረ ነገር ሓድሽ ነገር ተሃልዩ ቤቲ ከም ተፍቅሮ እያ ነጊራቶ ንሱም ሕቡእ ፍቅሪ ከም ዘለዎ ክናገረሉ ዘይደሊ እጉል ዝኾነ ፍቅሪ ኣብ ውሽጡ ከም ዘኒኦ ይገልፀሉ ኣሌክስ ማለት እዩ። ስለዚ ነዚ ምላሽ ዝኸውን ሊሊ ብጣዕሚ ተዓፃፂፋ ኣብ ኣሌክስ ከቢድ ዝኾነ መጥቃዕቲ ኣትገብርልላ ማለት እዩ እና ዝኩሉ ነገር ለበላሽ ኣሎ ዝኩሉ ነገር ኣሕማቅ ነገራት ዝወድቕ ዘሎ ድማ ብሰንኪ ኣሌክስ እዩ ማለት እዩ። ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ሓዳርካ ተዘይፈቲኻ ሓዳርካ ኣለይ መለይ ተዘይልካ ሓዳርካ ሂወት ክህልዎ ላዕሊ ታሕቲ ተዘይልካ ባዕልኻ ኣሸሙንያና እንድሕር ትብል ኮይንካ ምናልባት ሕዚ ስምዒታዊ ኮይንካ መንእሰይ ኮይንካ ሓደ ነገራት ክትፍፅም ትኽእል፣ ሓደ ነገራት ክትገብር ትኽእል፣ ሓደ ነገራት ክተበላሽ ትኽእል። ጥሓንጎ ግን ባዕሉ ዝሰራሕካዮ ኢልከሰካ ባዕሉ ዝሰራሕካዮ ዝጎድአካ ማለስካ ኢልከፍለካ እና ኩላህና ብዝተኸኣለና መጠን ኣብ ሕጂ ሰዓት ኩሉ ነገር ተኣናፊኡ ኮይኑ ምሕዝነት ተኣናፊኡ ኮይኑ ሓዳር ተኣናፊኡ ኮይኑ ወላዲ ምስ ውላዱ ተኣናፊኡ ኮይኑ ውሉድ ምስ ወላዲኡ ተኣናፊኡ ኮይኑ ኩሉ ነገር ኣብ ሶሻል ሚድያ ይልወጥ ኣሎ ጋይስ። ኩሉ ነገር ተባይስካ ሶሻል ሚድያ ምስ ኣዴኻ ተባይስካ ሶሻል ሚድያ ምስ ኣቦኻ ተባይስካ ሶሻል ሚድያ። ቀደም ወለዲና ክውዑና ከለዉ ናብ ጓዳና ናብ ገዛና ናብ ቤትና ናብ ኣዴና ከይና ንሕባእ ነርና። ሎሚ ሶሻል ሚድያ መፅና ንናገር ኣለና ገበና ገዛና እንደጊና ነውፅእ ዘለናና ብጣዕሚ ዘሕፍረካ ግዜና በጢሕና ኒአና። ብሳሓትክና ተባይስና ናብ ሶሻል ሚድያ ንወፅእ፣ ምሳሓትካ ዝገበርናዮ ናብ ሶሻል ሚድያ ኢሕና ንወፅእ። ፅሕንጎን ሂወትና ፅልዋ ኣለዎ ድዮ የብሉይ ኣይንፈልጥን ኢና። በቃ ኣፍና ዝፀንሐና ንክንፍ መሲልና ንኸዶ ዘለና ርሕቀት ብጣዕሚ ከቢድ ኣፀያፊ ነውሪ ዋጋ ዘኽፍለና ሂወትና ዘበላሽወና እዩ እና ኩላና ብፍላይ ድማኒ ኣብ ምሕዝነት ዕርክነት ኣብ ሓዳር ዝኾነ ይኹን የጋጥም ኩሉ ነገር ትሕቲ መሬት ክኾን ኣለዎ ኢለ ይኣምን። ምስ ኣዴኻን ምስ ኣቦኻን ዝተባሃልካ ተባሃል ዝተገበርካ ተገበር ትሕቲ መሬት ክኾን ኣለዎ ኢለ ይኣምን። ምክንያቱ ናይ ኣዴኻ ናይ ኣቦኻን ገመና ሕድት ሒዝካ ምዝርጋፍ ዝጀመርካ ጣሕንግሆ ናይ ሓዳርካና ናይ ውላድካ ከም ዘይትርግፍ ምተርግጥኛ ክንኮን ንኽእል እና ብዝተኸኣለና መጠን ዝንገርን ዘይንገርን እና ልብና በልና ናስተውዕልና ተንኸይድ ፅቡቅ መሲሉ ይስምዐኒ ማለት እዩ። ናይ ልማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነራ። ሰስተና ይንዓኹም።